فرع ثاني، فرع ثالث، فرع رابع، تطي لو ما تطي؟ جوي عليه هواية. والله. اجى علي واحد بالسيديه، وجا علي واحد بتكريت. وذاك بجوا جماعة علي من دبي. من دبي. قال تفتح فرع بدبي؟ قلت لهم لا والله. انا الله رجال فقير. عربانه عايش بيها والحمد لله والشكر. تبيع الوكالة مالتك؟ بيش الوكالة لا حجي. مالتك؟ لا، انا اسم. والله صح. والمعرف لا يعرف حجي. والله صح. انا الله وفقني راح افتح فرع وبعدين افشل. صح. ليش؟ صح. الله رزقنا والحمد لله بدنا نشتغل. تطور صحيح. طور نفسك. بس احنا الله رزقنا، شنو بعد من الله؟ صح. اذا الله رزقك شنو من الله؟ تحمد الله وشكره. هاي بيش؟ هاي ب3.5 حجي. هاي كلها؟ هاي نفر عادي. ب3.5. ياتك بالك. النفر العادي. نعم. اللي هي تصير مثل هاي بيزا. بيزا حجي، هاي بيزا. شباب، رحمة لأهلكم، منو ماكل يمه ويعرف الطعم مالته؟ الله يرزقه ويرزق أمة محمد. بس دا يقول بدبي، حجي جتك فرصة روح دبي، ايش عندك باقي هنا؟ روح طور نفسك. تدري شنو دبي؟ راح احكي لك على دبي. روح طور نفسك، لا تبقى عمي، روح بدبي. تصدق تحكي باقي هنا؟ فك فرصة وجتي، شلب بسنونك.